السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناتي. هذا اول فيديو ليا. الى عجبكم ديروا جيم، اشتركوا معايا باش يوصلكم كل مره جديد. ان شاء الله نتمنى يعجبكم. اليوم جبت لكم سلطه ديال الخيار بالياغوت. عندنا جوج خيارات، جوج ياغوت، شويه د النعناع، درس ديال الثوم، شويه د الملح على حسب الذوق، شويه د البصار، نص حامضه، شويه ديال الزيت الزيتون. كنشلضوا الخيار هكا قطعات صغار. كنزيدو عليهم الضرس ديال الثوم، طبعا كنقيو نقطعو من القشره. كنقطعو الثوم رقيق، كيجي هكا حسن رقيق، احسن من محكوك في الحكاكه. نفضل يجي هكا حسن. كنزيدو الثوم على الخيار، نزيدو الياغوت، نزيدو شويه د الملح حسب الذوق، شويه د البزار، نزيدو عليه نص حامضه على السروه. نخلط كل شيء مع بعض، نخلطو مزيان يرجع داكشي كريمه. استمر هكاك بالتخليط.
نزيدو عليها النعناع مقطع رقيق. كتزين بالعريش النعناع. نزيدو عليها زيت زيتون. نقلبوها